حاجة sanitaire. صح، chambre تاعك، chambre تاعك. انا parce que sanitaire. صح، كل ريحة في الفراش. لا، ما عنديش انا. اخي، انا تشوف محمد سكوتش. هو يا اخي. تحكي لنا باختصار حول المرض تاعك. ساعة دوك قبل ما نحكوا على المرض، نرحب بكم هنا عندي في الدار، نرحب بقناة وسيفو، نتمنى لها النجاح، وقناة حياة اليوم إن شاء الله نتمنى لكم النجاح، وإن شاء الله تتطوروا وتكونوا في الآفاق إن شاء الله يا رب. المرض تاعي ايش غادي نقول لكم اخوتي، انا المرض تاعي كان pour la première fois كان حاجة والو، ماشي حاجة كبيرة pour moi. كي دخلت للسبيطار، المرض اللي فيا انا ماشي حاجة اللي تقتل ولا تضر ولا دير حاجة اللي bon. انا كي درت الدواء، après 3 mois درت سكانر، شفت الحبة كبرت، mais normal. انا هنا ال défaut وين راه؟ est-ce que راه في الطبا؟ est-ce que راه في الدواء؟ est-ce que راه في laboratoire اللي يركبوا الدواء؟ خاطر jamais تدخل لك في الراس طبيب عنده 30 تكون عنده une expérience، parce que الطبا la plupart اللي في الكار entre 26 و 40. الطبيب يكون مخضرم à partir de 50. Donc واحد عنده 26 تسمي ce que في العادة في الجامعه، parce que يقولوا 8 تاع ولا 7 تاع الطب، يجي يفوت عليك لولا يعطوك الدواء من une seule séance الى sept séances، séance فيها ستة تاع la chimio. انا ما فهمتش كان ال problème راه في الطبيب. يجيبوا لهم الطباء من الخارج ويحتكوا مع الطباء تاعنا ويتعلموا. لا كان ال problème راه في الدواء، parce que الدواء كان تاع الهند ولا تاع سطاوالي، mais impossible يجيبوا الدواء تاع امريكان تاع الالمان. حنا تاني ولاد هذه البلاد، نبغوا الدواء اللي يداوينا. ولا كان ال problème راه في التركيبة تاع la produit chimique، يشوفوا هذولا يديروا التركيبة كي دايرة، يجيبوا واحدين يتعلموا منهم ويعلموهم كي يديروا التركيبة. ولا كان واحد فيه مرض تاع l'estomac ولا تاع كرشو، كيفوتوا له يعطوه تاع les poumons ولا يغلطوا، هذه تاني c'est risque pour le malade، parce que نسبة الوفيات اللي راها في الكاب راها كبيرة بزاف، ماشي غير عندنا في الكاب، partout كاع في les hôpitaux تاع les cancers. هنا يليق من السلطات العليا التدخل. est-ce que problème راه في الدواء، في الطبيب، ولا اللي راه يركب. انت شحال غادي دير في نقولوا في اليوم او في السيمانة دير هاد l'opération تاع la chimio؟ La chimio انا راني في 7 mois بلي حبست، لا الاخ العزيز. انت حبستها ولا حبست؟ انا حبست. علاش؟ شنو ولا؟ دوك نفهمك. انا كنت كي ندير la chimio محمد، نقعد 3 jours ولا 4 jours après la chimio باه ناكل anormal. كنت كي ندخل اليوتيوب نشوف المرضى تاعي والناس اللي دير la chimio، في وسط la chimio يضرب ال croissant وال jus، يضرب une tasse de café. كيف هو اش كاين هنا حاجة اللي حنا لا كي كنديرو la chimio نكومونسي نتقيا ونعرف كي يجي دايني جاي دايني، لا ما امنتوش سقسوا les agents sécurité، يدوني نتشارجر حدا، يجيبوا لي الطاكسي ولا يدوني في l'ambulance بيرد. شحال عندك اللي حبست هاد l'opération؟ ماشي l'opération هادي. لا، c'est-à-dire la chimio هادي. La chimio راني في نقول pour le moment راني من ديسمبر. من ديسمبر. janvier، février، mars. كيفاش راك تحس روحك من اللي حبست؟ كي حبست راني خير من اللي كنت ندير. خير من اللي كنت دير. وانا عندي دروكا عندي problème في البروستات، طيارة الماء تحرقني. كنت عند الشيبانية عطاتني واحد cachet، كوماسيت حاجة طيارة الماء تصبح. c'est-à-dire دوك راك تحس بروحك خير من خير من اللي كنت، هذه من à partir de jeudi passé. نرجعو شوية للور، يعني انت دخلت. لشيء وخرجت بشيء اخر. قالت ما نعرفش. ياك معايا خويا؟ قالت لي ما نعرفش. Ça part par le temps ديت l'expérience ملي تخلط معنا، وليت تسقسيني الطبيبه ولا انت ما تهضريش parce que انا اللي راني نجرب. سايرك فهمني. كي بديت نشوف في الدواء ما يدير والو، anormal. ولما ندير سكانر الحبة قاعدة كيما راه، ce que في الدواء ما راحش يدير الفوت تاعها. صدق لي في ما كانش. ما كانش. هل هذا الشيء طرحته على les profs تاع.